اللينس هتاخد كام ستيشن؟ هتاخد واحده، هتاخد 2 أو 3. ليه؟ عندنا عكس في الفيديو. اوكي؟ مبقاش عندنا حالات تغطي بقيه الستيشن. اللينس هيجيلي ايه؟ ماتيور سينايل كاتاراكت، ماتيور سينايل كاتاراكت. ولو جبنا حالة مثلا أو حالة هايبر ماتيور بنحاسبكوا عليها ازاي؟ إن لو حد فيكم كتب بدل دول ماتيور سينايل كاتاراكت بعد كده تمام؟ ايه في الناس التانية ممكن يجي افريقيا، وطبعا السولوفيكيا. طب ازاي اخد درجات الستيشنز دي بتاعت اللينس دي؟ ايه ماتيور او ماتيور سينايل كاتاراكت؟ هتلاقي العيان مكتوب له ورقه فوقه examine او comment on right او left lens، صح كده؟ طب انا هديك مثال دلوقتي. examine the right lens هتعمل ايه للعيان اول ما نخش عليه؟ هبص بالطرش كده اقول له غطي العين، examine the right lens، غطي العين الشمال، صح كده؟ انا لما بصيت بس بالطرش كده انا كنت عايزه اعرف العين ده ايه؟ سودوفيجيك ولا كاتاراكت؟ يعني ده لسه اوباستي ولا ده زارع عدسه؟ الوقت هيسمح على فكره انت تساله عامل عمليات ولا لا، الوقت هيسمح، بس ما تبتديش بالسؤال ده طالما انت عرفت الفرق. يعني انت هتبص بالطرش لقيت حاجه بتلمع قوي في موسعين العيان، لو كان هو بوسيت شيمبر، لو هو ضيق يبقى غالبا انتير شيمبر، تمام؟ ورقه بيضاء بيكتب عليها رقم الجروب. احنا بنقسم القاعه 2 جروبس، جروب A وجروب B عشان بقى يعني صعب الامتحان. ده بيحصل بريسايزلي في كل راوند؟ لا، ممكن يحصل يعني راوند ساعات بنسكيب، مش بنلاقي قوي عيانين لدرجه الاسم يبقى 10 عيانين ل 2 جروبس، بس هو المعتاد ان احنا بنحب ان احنا نعمل 2 جروبس، جروب A وجروب B. فاول حاجه انت وانت واقف بره على القاعه تبقى كاتب اسمك ورقم جلوسك، واقفين في ناس يمين وناس شمال. النايب بيبقى واقف جنبكم موضحوا ان انتوا حضرتوا الامتحان، بيقول لي للمجموعه دي خلي بالك اكتب على الورقه من فوق ان انت جروب ايه. اهم حاجه عشان الكي هنا مختلف عن الكي هنا، هتخسر درجات ولا حاجه. ان شاء الله ربنا ما يكتبش حاجه زي كده. يبقى الناس اللي واقفين يمين انا باصص كده قبل ما اخش، دكتور حضرتك هو الناحيه اليمين ده ايه؟ جروب ايه؟ انا كاتب اسمي رقم جلوسي جروب ايه، تمام؟ هخش على اول عيان، فلنفرض ان هو examine the right lens، هبص بالطوش كده ده لينس اوباستي ولا سودوفيكيا، يعني في حاجه بتلمع قوي جوه العين ميرور لايك ايمج كلها بيسال. انا بقى نفسي اعرف مين ايمان جمال وايمان رزق وايمان عزيز وايمان شافعي، ويعني خلاص انا دكتور تمام. والله لقيته سودوفيكيا، هقول له بقى عيد ومش عيد والكلام ده، هقول له كام دول 2 وكده 1 بيت سايد، مفيش بقى، مش محتاجه. لا بس انا عايزه اكتب اجابتي، انا هكتب اي او ال. ابتدي ابص دي انتيريور تشامبر اي او ال ولا بوستيريور تشامبر اي او ال. اقول الفرق كده واضحه ان شاء الله عشان نشوف العيانين. هقولها بس بالبق حتى مش هكتبها. انتيريور تشامبر اي او ال ده عيان زارع عدسه في الجزء الامامي من العين، كل العدسه عندي باينه، جسمها اللي هو الاوبتيك ودراعاتها، اوبتيك وهبل. البيوبل بتاعه قد يكون irregular او regular على حسب العمليه مشيت كويس ولا لا، بس واسع ولا ضيق؟ غالبا نعم. والله لو هو كومبليكيت وشكله كده بيزار ولا واسع زياده مفيش مشكله، بس انا شايفه العدسه كلها قدام. في عندي هنا في الايرس ممكن هنا او هنا ايه ده؟ بريفرال ايريدكتوم، عشان خايفه ان العيان يخش في الكابيلاري بلوك. والسي تشامبر اي او ال انا هبقى موسعه العيان على الاخر، فابقى شايفه العدسه كلها جوه الاوبتيك، مش دعوه بالدراعات، والاقي ميرور لايك ايمج 2 بيركينجي سنسور، 2 بيركينجي سنسور ايمجز. ماشيين ازاي بيركينجي سنسور ايمجز دي؟ ايوه عكس بعض، صورتين ماشيين عكس بعض كده اهو، واحده كبيره على الكورنيا وواحده ورا على الليسر المزروعه. العيان ده انا مش محتاجه اعد فيه حاجه، طب بصيت في البيوبل لقيت الدنيا سودا
ارباع مفيش عندي لينس اوباستي، يبقى ده افكتيف اللي بنسميها جيت بلاك ترانسلوسنسي. برضه مش هخليه عد، جيت بلاك ترانسلوسنسي مفيش اي حاجه باينه خالص، الدنيا سودة تماما. عملت عمليات يا حاج بس ما زرعش عدسه، كان عندي افكتيف. طب في عندي كام صوره؟ 1 الكينجي سنسور ايمج، سنسور ايمج، صورة واحدة بتتحرك معايا، مفيش صورة تانية عكسها. حلو كده؟ طيب بصيت بالتورش على نفس العيان، لقيت مكتوب فيه examine the right lens، لقيته عنده لينس اوباستي، في حاجة لونها جريش جوه أو وايت أوت. تمام؟ أنا قايل له كام يعنيك الشمال. هبتدي اكاونت فينجرز، هبتدي على مسافة قريبة واقول للعيان استاذنك كده كام يعنيك الشمال يا حاج؟ كام يعنيك الشمال؟ حضرتك شايف دول كام؟ كام؟ طيب كده كام؟ ابعد كده عشان اتاكد، مش حاجه، ابعد سنه بس صغيره. كده كام؟ قال 5. تمام؟ يبقى غالبا العيان ده ما دام عدى معايا يبقى عنده ايه؟ ايماتيور. ما تدورش بقى على الايرس شادو ارجوك، ايماتيور صناعي كده. العيان اول ما شفت له الفيجن واحنا هنوصل لدرجه ان احنا نقف يبقى دي كويس عشان دكتور محمد رفاعي معتزل النهارده. في حد عنده تسبب مشكله في الغياب لنفسه؟ ان شاء الله ما يكون. يعني في حد معرض للحماس فيكم عشان اظبط معاه الدنيا. 8 ايام كان عندكم مشكله. طب هو الدكتور ابراهيم ان شاء الله متفاهم بالموضوع ده. انا عماله ما عرفتوا ارقامكم وعرفتوا انتوا هتقدروا فين. عندكم غياب برغم ان انتوا ما كنتوش عارفين انتوا انهي راوند. لا ما كنتش طبيعي، يعني الواحد مش عارف هو فين يحضر. هو الصراحه الكلام اللي انا قلته في الاول خالص، لو تذكروا كل واحد يبقى حاسب لنفسه قد ايه، لان لو طلبته من ابراهيم ده يعني بيج فيفر. هو قد ايه؟ لا يعني اصلا فوق 10 فوق 10 فوق 10 غير اول اسبوع عادي. اما اول اسبوع دوت انتوا عندكم عذر من السكرتاريه يعني بس انتوا عندكم عذر من السكرتاريه ما كنتوش تاسسوا عشان الدكتوره دنيا اللي هي ophthamology جت. اقسام رمض ولا قالوا لهم ايه؟ حددوا لهم حاجات من الجدرة هينزلوا النهارده. حسن هيدوك يوم الاسايمنت. القيمة بتاعت ترتيب الدماغ أنا داخل أشوف حالة إيه في الامتحان. ليه بدأت باللينس؟ دي أهم ستيشن، دي أهم ستيشن فيها فني يعني. خلاص لقيت العين عنده لينس اوباستي، والله بيعد معايا بيد سايد مسافة المتر ده بس كده اللي هو يعني من 20 سم فيما فوق، يبقى العيان ده immature senile cataracts. طب العيان ده ما عدش معايا خالص، ما شافش غير الهاند موشن، خيال صح كده؟ يبقى العيان دوت ماتيور سنايل كاتاراكت او انتيوميسن وهايبر ماتيور. طيب انا كطالب سنه رابعه المفروض لما بتدرب قوي لدرجه ان انا اجيب الاثنين، والله انا وانا قدكم من يعني فهمي للنظري بتاعهم قدرت ان انا اعرف ازاي في انتيوميسن. اولا شكل السلايد احنا شفناها في السلايد، وان هي ليها ستريتش جليسنينج كبسول وكمان معاها فيري شالو انتي تشامبر، فيري شالو اي سي. طيب الهايبر ماتيور دي بتبقى شرانك اللينس، شرانك اللينس اللي وراه اي حاجه غير بتاخد اللي وراه فري، اللي وراه اي حاجه انا ما عنديش مشكله خالص في مواد الزنقه او كده وما تسيبوا وقت ذاكر ازاي. الهايبر ماتيور كاتاراكت تبقى شرانك اللينس وفيري ديب انتي تشامبر، ديب انتي تشامبر زيها زي هنا برضه يبقى فاكر ده بيبقى عنده ديب انتي تشامبر بس عنده صوره واحده وجد اوكي والله، وعليها كلاسيفيكيشن على سطحها مش جواه، جوه اللينس بيخش الله يسلمك.
انتيوميسنت وهايبر ماتيور. فلنفرض ان انت في الامتحان ما عرفتش ان انا انتيوميسنت ولا هايبر ماتيور، كتبت لي ماتيور سيناريو كاترت عشان الفيجن، هاند موشن كاترت، هاند موشن فيجن، بحاسبك عليها انها صح، بس رجاء نكتب الاجابه كامله. لو سودوفيكيا تحدد هل هي انتير تشامبر، مزروعه في الانتير تشامبر وشايف الريفرال ايرليكتومي جسمها كله، ولا هي بوستير تشامبر اي. اللي بيكتب سودوفيكيا بس بياخد نص الدرجه. احنا علينا على كل عيان كام درجه؟ درجتين. تمام. ولا لا؟ ممكن اختصرها. لا لا مفيش مشكله، احنا بنبقى عايزين نصحح. التوز الليد لو العيان عنده توزس، يعني معدي الابر 1 6، شفناها في السلايد، شفناها على اطفال وعلى كبار، صح كده؟ كاليسيوم دي بتبقى سويلنج في الابر ايليد وديفيوز، نادرا ما بنجيبه. انتروبيون او اكتروبيون، بصوا على الليد مارك، يعني بصيتوا على العيان ما عندوش لا توزس ولا كاليسيوم، انت ايه اللي ناقص في الليد انت ما تعرفوش؟ يا اما جفن مقلوب لجوه انتروبيون وعنده سكندري تريكايسس، في اكتر من 4 رموش مقلوبين وبيحكوا لجوه، او اكتروبيون الليد كله مقلوب لبره. او فريكونت نيجي في الامتحان رير. كونجنتايفا لا بنيجي في اللاب ليفر لا حاجات ما بتشرحها. لا انتوا يعني وزيتكم معاكم عندنا بقى الكونجنتايفا فريكونت ان هي تيجي قوي قوي، ان هي فريكونت تيجي بريجيوم، ونعتبرها ستيشن سهله، درجاتها ما يعني معاك بات بريجيومز، ولا بقى اتروفيك ولا اتيبيكال ولا الدايركشن بتاعه ولا وصف ولا تريجيوم لو سمحت. ممكن اجيب بنجويكلا، ما شفتهاش غير في اسم 12 عشان كانت امتحاناتهم عجيبه، مش في اسم 16 هي عامله. تمام؟ وشفنا طبعا مع بعض. طيب الماسل بالانس دي ستيشن مهمه قوي، اللي هي بتاعت السكوينت. مطلوب منك تكومنت على حالة السكوينت ازاي؟ يعني حضر معايا الشيت في الاول، احنا عارفين واعتقد انا شرحت الكتب الكلام ده. اول ما بتخش على العيان بتعمل اللايت ريفلكس اللي هو ايه اللي اسمه الهيرشبرج تيست. قولي لي بقى دكتوره هي لو شافت كويس ولا شافت ولا قالت كلينيكال وايز؟ شافت الاثنين كلينيكال كويس، اصل هي الدكتوره اصلا ده تخصص قوي، انا ما بجيش فيها حاجه. تمام؟ بنبص الاول بالهيرشبرج تيست ده، بشوف نعم معلش مهند اللي بيتكلم في الباك جراوند يقلل الكلام شويه، لان انا دلوقتي بدات يعني ايه مش عارفه الناس بتتكلم بتسال ولا ايه. طيب الهيرشبرج تيست ده انا الاول بشوف العيان الريفلكس بتاعه سنترال موجود ولا لا، تمام؟ ولا عنده ديفيشن انت بره خالص كده. طبعا الرايت اي ودي ليفت اي، انتوا عارفين طبعا ان العكس بالعكس، انا واقفه قدام العيان الرايت اهي والليفت اهي، يبقى العيان ده عنده ليفت ايه؟ ليفت اكسوتروبيا. التست ده اعرف اجيب الديجري واقول الديجري قد ايه. والعيان لو كده دي اول ستيب، العيان ده عنده ليفت ايزوتروبيا. خلاص دي الستيشن بتاعت الماسل بالانس، انا عرفت هو اكزو ولا ايزو. طب هل انا مطلوب مني كده بس في الامتحان؟ لا، اما الاجل طلعت الاجل اهو، طلعت النوع ديفيشن. ايوه انا بقى محتاجه اعرف بس في كلمه بكتبها اول ما اخش على العيان ان هو ايه. ده مش معناه ان كل انواع السكوينت تكون كومن، في انواع منهم بس دي مش اللي بيجيبها في الامتحان، وان شاء الله يعني ربنا ييسر يا رب. يعني انا لا اتمنى ان هو يجيب لي حاله سكوينت في الامتحان، بس لو جت سهله ان شاء الله. طب هو اكزو او ايزو والديجري دي عليها قد ايه؟ 1 مار. تمام؟ تتبقى درجه على ان انت تحدد لي هل العيان دوت يوني لاترال ولا اوترال. بعرفهم ازاي يوني لاترال ولا اوترال دي؟
كفر تيست، في حاجه اسمها ان كفر تيست، في حاجه اسمها كفر ان كفر تيست. هما بصراحه خطوتين مفصولين عن بعض، بس انا للتسهيل معاكم سرعه الامتحان احنا هنعملهم في خطوه واحده. نقول مثلا كفر واحط داش كده على اساس ان انا ايه قصدي ان ممكن تكون كفر بلس ان كفر تيست. دلوقتي العيان فلنفرض اهو ادي رايت وادي ليفت. من اول ستيشن، من اول تيست انا عملته انا كتبت في الورقه عندي concomitant، تمام، اسيب مساحه فاضيه هتكتبوا كده في الامتحان، واروح كاتبه اكزوتروبيا بلس اور ماينس نقول 45 مثلا. انا طبعا العيان ده ملوش تجريح، انا اسمع على صدري هتكتبوا كده في الامتحان لو سمحتوا. هي بفضل لكم حاجه واحده بس اللي عليها درجه، وساعات بنخلي عليها نص درجه بصراحه، ان انت تقول هي يونيلاترال ولا اولترنيتيف. ده بيعتمد على ايه يا جماعه؟ هل هو يونيلاترال ولا اولترنيتيف؟ بيعتمد على ايه؟ how the vision is affected in the deviated eye. هل هي very poor vision والعين دي بقت امبليوب وهو ما بقاش معتمد على العين دي خالص، ولا هو قادر يعتمد عليها بالتبادل مع الثانيه لان النظر فيها ضعيف بس الاثنين قريبين من بعض. ساعتها هو ساعات بيديفيت بدي وساعات بيديفيت بدي، بس ليه بريدومينانس. لاول وهله انا لقيته دايما باصص باليمين. ليه؟ هو ساعات بيبدل بس هو بيفضل اللي نظرها احسن. فانا بتكلم على الاولترنيتيف مش اليونيلاترال. اليونيلاترال ده على طول العين دي هادفه مش بيقدر يسيستم بيها فيجن، ولو حتى الفيجن فيها مش قليل قوي لو بص ما يقدرش يمنتين وقت قد ايه؟ تاني دكتوره هلا ما حكيتش الكلام ده 25 سكند، بس الكلام دوت يعني ايه؟ ده احسن طريق يعني احسن مش اختراع، يعني هو ده احسن اسسمنت عشان تقدر تفرق بين الاثنين رفض. باجي للعيان دوت انا كتبت على الورقه اول ما شفت دخلت لقيت مكتوب كومنت اون ذا ماسل بالانس، مش هيقول لك على انهي عين. كومنت اون ذا ماسل بالانس، ابص كده كونكوميتنت حطيت التوش لقيت هيرشبرج تيست ان العين دي ديفييتد لبره، اكزوتروفيا احدد الدرجه اللي هي جريدنج ده اللي احنا عارفينه على الايدج اوف ذا بيوبل، على الايرس، على الليمبس اكتر منه. تمام، على الايدج اوف ذا بيوبل هيبقى يعني 10 15 وهنا 30، وبرده لما نلاقيها قبلها او بعدها نحط 25 35. عند الليمبس 45 براها على السكليرا تبقى اكتر من 45. اوكي، يبقى انا كده ضمنت قد ايه من الدرجه يا جماعه؟ نصها. يعني انا بقول يا ريت ما تجيش بس مش مشكله، فداكوا لو ضاعت الدرجه او نص درجه التانيه. ببتدي اعمل ايه للعيان دوت؟ احرمه من العين اللي هو فيكسنج بيه، اغطيه. ادي كفر اهو، انا غطيته. واتش ذا اذر اي، بصوا على الليفت اي. جيت عملت كفر، ننقل الستيب بعدها. ادي العين دي غطيتها. انظر الى العين اليسرى، هتبقى سنترال ولا ستيل ديفييتد؟ لقيتها انت عايزه نمشي في سكه انها سنترال. طيب حاضر، جت كده. يبقى احتمالات العيان دوت ان هو يكون alternating اعلى ولا يونيلاترال اعلى؟ انهي احتمال الاقرب؟ انا حاسه كده ان هي شكلها غالبا هتبقى alternating. تمام؟ طيب احتمال تاني، نفس العيان ادي عين اهو وادي العين دي اكزوتروبيا، عملت له كفر، غطيت له العين اللي شايف بيها، لقيت العين دي ستيل كده، او لما اتحركت عملت حركه اسمها سيرشنج. الناس البلايند اللي مش شايفين خالص، فيجن فيهم هاند موشن فيري بور، بتلاقيه بيبص كده في اتجاهات متفرقه، هو مش شايف حاجه بيفكس عليها. يا اما هنا سيرشنج او اسمها واندرينج اي موفمنت، والعين برضو ايه؟ ما عملتش فيكسيشن وانا قايل له بص على النور. تمام؟ احتمالات هنا الاعلى ايه؟ ان هو يكون يونيلاترال ولا alternating؟ هنا الاحتمالات الاعلى يونيلاترال، وغالبا هنكمل. بس ساعات وهو بيسيرش يصادف ان هو هيفكس شويه وهو بيسيرش كده يروح ايه واقف في بوزيشن يتهيألك ان هو عمل فيكسيشن. ايه اللي هيفكس الموضوع ده بقى؟ ان انا اعمل alternate cover uncover. اشيل بقى الغطا من على العين دي وارجعها على العين دي تاني. دي على طول من الاول كانت بصه، ودي على طول من الاول كانت بصه. اروح شايله الغطا تاني ومرجعاه.
اعمل alternate cover and cover test، وبعدين اخر وضع بقف عليه ان انا مغطيه العين اللي كنت بدات مغطياها، وابتدي اوبزرف العين دي. لو العين دي قدرت انها تسستين فيكسيشن 25 seconds من غير ما تبقى ديفييتد وهو محروم من الثانيه، يبقى ده alternative، بس بيبريدومينيت، يفضل العين اليوم اللي زعل. لا اصل يعني انا فاكره ان احنا كنا بنغطي العين، فبعدين العين الثانيه هي تبقى كده هترجع تشد. فبعدين بعد مش كده كده ولا لما كده؟ بشيل لو العين ديت رجعت تحت تاني وديت هي ازاي لا احنا لو عملنا لا هو احنا عملنا ستيب واحده، كفر مره وانكفر مره. انا بقول لك عشان الوقت مش هنقعد نعمل كفر وبعدين انكفر وبعدين قلت كفر انكفر. احنا عايزين نوصل للرسوميه، هو في العين في الاخر دي بيقدر يبتدي فيكسيشن بيها فتره ولا لا؟ الكلام اللي انت بتقوليه ده صح، بس ايه بياخد وقت. انا اعمل كفر الاول في التست وبعدين انكفر تيست وبعدين ابتدي ادخله في الوقت او من كفر انكفر تيست. ايوه دي اخر ستيب، دي اخر ستيب. لا هي اول ستيب. لا بصوا خلينا ماشيين. هي بلاش نختصر قوي عشان ما نقعش في مطب ان احنا نقابل الناس اللي يوني لاترال اللي بتفكس اقل من 25 ثانيه. ممكن نمشي سيستماتيك بس شويه عشان في ناس يوني لاترال تقدر تمنتين فيكسيشن شويه صغيرين، هو مش بيبقى اصلا فيكس. اللي هي في الاخر نتيجه كفر اند كفر تيست ان انت بعد ما بتبقي واقفه عند نفس الوضع دوت بتشوفيها انت بتشيلي الكفر بتسيبي عينين الاثنين مفتوحين، بتسيبي العينين الاثنين مفتوحين اللي هو الخطوه اللي بعد اللي انا هقولها. انا دلوقتي بس مغطياله شفت هي 225 ثانيه ولا لا، تمام. وبعدين بعد ما عملت له اكزوشن هاجي في الاخر اروح عامله ايه بقى؟ اسيب العينتين دول مفتوحين واشوف العين الثانيه اللي هي كانت بدات ديفييتد 200 فيكسيشن 25 ثانيه كاملين ولا اقل من 25 ثانيه. لو اقل ما عرفتش 200 فيكسيشن وهو فاتح عينين الاثنين يبقى هو مش معتمد عليها خالص، تبقى ايه؟ يوني لاترال. حتى لو هو في الاول ضحك عليا وبص بيها سكندز وهو في وسط السيرشنج موفمنت دي بص سكندز، هو في عيانين الاسهل ان هو ما بيبصش خالص، تمام. لكن في عيانين يوني لاترال بيبقى فيجن بالذات الهول بيبقى مثلا شايف 61 ممكن يشوف التورش اوكي، يعني هو امبريو بس شايف 61 متر وانت واقفه على مسافه اقل من متر فقدر يفكس شويه، ما عندوش بقى ماكينه سكار ولا اوبتيك اتروفي ولا الكلام ده، بس برضه ستيل هو عنده يوني لاترال سكوينت. عرفت منين؟ ان انا انتظرت بس الفتره دي 25 seconds. هو الستيشن اصلا تاريخ عليها دقيقتين، اوكي؟ بشيل الكفر واشوف مين اللي هيستسلين فيكسيشن. هل العين الليفت اي دي اللي هي كانت بادئه فيكسيتد مش فيكسيتد لما شلت الكفر وخليته الاثنين معرضين دي هت 200 فيكسيشن 25 ثانيه وقعدت بعدها يبقى ده اولترنيت. لو ما قعدتش ورجعت تاني ديفيتد وبص بالعين اللي هو باصص بيها اليمين ما لقيتش 200 فيكسيشن يبقى ده يوني لاترال. يبقى انا مختلف تماما لو خطوه الكفر هي كانت يعني كلنا على الخطوه اللي هي اخر واحده بس اللي هي قلت ماشي والله هي مختصره قوي بس مش عارفه هل هتوقعها غلط. اصل انا من مشاهداتي لامتحان السويم ناس كتير قوي ما بتعرفش تشخص الاوتومين. وده انا لاحظته ان الناس تنخدع ان هي على طول يوني لاترال، بس انا بتهيألي لو هم بس استنوا الوقت ده الوقت الزمني ده وشافوا العيان بيسستين فيكسيشن لا ولا لا وعملوا كفر كويس وعملوا الان كفر كويس بتهيألي يعني الموضوع ده هيعدي بسلاسه، بس نمشي ستيب وايز اللي هي الالترنت كفر. ما احنا معانا عيان سكون يعني هنعمل كده خطوات عليه بس طبعا دي تايم كونسيومينج عشان نعرف. المهم احنا عرفنا احنا بنجيب درجه من اول ما نخش على العيان ازاي، ان احنا كتبنا كونكوميتنت من فضلكم تقروا فوق العيان كومنت اون ذا ماسل بالانس كونكوميتنت، بصوا بالهاشباك تيست قولوا لي اكزوتروبيا ولا ايزوتروبيا اكتبوا لي الدرجه وقبلها بلس اور ماينس، تمام. اكزوشن لا يعني هو بنعمل دي مش بالعدد مش 5 و6 يعني هو بنعمل بالخبر ده خلينا في حاله اكزوشن بس ان انت تعملي ديسوشيشن ما بين الاثنين وتفكي حكايه الاعتماد على عين واحده عشان تديله فرصه
اخر وضع لايدك اخر وضع لايدي ان انا مغطيه فيكسنج شايله مره واحده وباصص كتير والله قعدت 25 ثانيه اخر وضع ليا ان انا الوضع اللي بادئه فيه فيكسنج اخر وضع شايله تاني يا جماعه عشان كل الناس متلخبطه من اخر ستيب. ايه اللي يخلي العيان لازم تخلص من عمر القلب بتبقى اكتر. هل انتوا دخلتوا بسكيل جوه وقستوا ان ده 25 ده 30 32؟ هو الاسسمنت بتاع السوينت الصح ان ديجريز ولا دايومترز؟ حسب ما احنا خدنا في محاضره السوينت. ايه الاسسمنت الصح؟ الصح الدايومترز. بريزمات في عندنا بريزم بار بنأسس بيه الديجري اوف سوينت بس مكتوب عندكم في الكتاب. مكتوب في الكتاب ان احنا عندنا بريزم بار هو ده الاكيوريت. يعني لما باجي اخد قرار عمليه بقول انا هقصر العضله دي او هرجعها ورا بمقدار قد ايه ريليتد تو ذا بريزم بار. اجيب لكم كراسي اصل احنا هنتنقل على يا هاشم عايزين اربع الحته اللي هي ملخبطاكم دي يا جماعه. لو سيبنا نفسنا ان العيان ما عملوش alternate cover and cover test اكتر من مره وابقى عامله الكفر قبلها العيان دوت بسهوله هيبقى باصص بالبريدوميننت اي ولو هو alternate. ايه هي البريدوميننت اي؟ عيان عنده العين اليمين 624 والعين الشمال 6 9 سوري هو الشمال هنا ده اسمه 4 عنده عين اليمين اللي هي النظر فيها احسن 6 9 والعين الشمال 6 24 يعني فرق 2 لاينز. اوكي ما بينهم 6 18 و 6 12 فرق 2 لاينز بين العينتين. هو ده اللي يقول ان ده alternative. هل انا عندي تشارت وقيس فيجن؟ ما عنديش تشارت. طب اعرف منين النظر قريب بين العينتين وان هو ليه واحده بريدوميننت؟ تفتكروا هو هيفيفر ان هو دايما طول الوقت يبص بانهي 6 9 ولا 6 24؟ طيب يبقى هو عنده حاجه اسمها بريدوميننس. يعني هو عنده alternating squint ان هو لما بيجي يشتكي لك يقول لك اصل انا عندي في البيت بيقولوا لي العين دي ساعات بتحدف والعين دي ساعات بتحدف. ده لو انت عندك وقت ان انت تاخد شيت ولما يكون اللي حواليه اورينتد. لكن انت بتاسس دلوقتي بتعمل اكزامينيشن. العيان دوت بيفضل العين اليمين لان النظر فيها احسن بس هو بيبدل بالسكوينت على العينتين لان الاثنين فيهم ايرور وانكوركت. اوكي اول حاجه العين اللي هو شايف بيها كويس 6 9 مغطينها. العين دي فيها فيجن 6 24 ده بيجيب تشارت. لما اقول له بص على النور هيبص اكيد هيبص بسهوله. خليه حضرتك باصص على النور هيفكس بيه. تمام اشيل الكفر واعمل الكفر هنا تاني دي بسهوله هترجع تفكس صح كده؟ يبقى انا عملت ايه؟ ممكن بقى يا جماعه نشوف اماكننا يعني اللي قاعد قدام يجي على جنب او كده اللي واقف على خلاص ممكن اقعد بس اسرع من كده شويه لان احنا النهارده للاسف موجودين في الكلينيكال اللي هي يعني معلش دي اسوء ظروف ان واحد يشوف. تمام دي اسوء ظروف ان واحد يشوف يعني اسوء ظروف بالنسبه لي وبالنسبه لكم. فانا كنت مغطيه العين اللي هي الدومينانت اللي هو دايما بيبص بيها. لقيت العين دي بدات تفكس تاني فيها فيجن وكويسه ايه انا مخي يتجه ناحيه انها اوترنيت او تكون يونيلاترال وفيها شويه فيجن على مسافه متر مثلا. الطرش دوت على مسافه اقل من متر صح؟ ممكن يكون بص عمل شويه فيكسيشن وهيرجع تاني. اروح مبدله ومغطيه العين دي وبعدين اعمل انكفر اشيلها. في عندي تيست اسمه كفر عندي تيست اسمه انكفر. شلت الكفر. اوكي شفت الوضع اللي هو الاساسي ان هو العين دي فيكس فيها والعين ديت بالديفين. طيب انا عايزه اكد ان انا احاول اعمل ديسوسيشن ما بين العينتين دول والعين البريدوميننت اللي هي الدوميننت اي اللي دايما بيبص فيها انا عايزه اوصلها ان هو ما يبقاش دايما بيركز فيها. هل دي تتقطع خطوه واحده؟ لا لازم اعمل alternate cover and cover. اغطي دي شويه واغطي دي شويه واغطي دي شويه واغطي دي شويه. اخر وضع هقف عليه ان انا ابقى مغطيه العين اللي هو اصلا بيبص بيها وفيكسنج بيها وسايبه السكوينتنج مركزه واروح فجاه شايله ايه
ده الالترنت كفر اند كفر تيست اللي هي بدا يديكوا فيها هنا على ما اعتقد يعني حسب كلامكم. واروح منزله ايدي كده شوف بقى العين دي في اخر وضع كده وهو مغطيها كان فيكسنج بيها صح؟ الشمال اللي هي كانت ديفيتد اما شيت كده والله فضل فيكسنج فيها ودي كانت ديفيتد اندر ذا كفر صح؟ فضل فيكسنج بيها 25 ثانيه يبقى العيان ده ايه؟ الترنيتيف بيبدل ايه ده اللي هو يثبت ان هو فيكسنج بيها فتره وانا شايله الكفر كده وهو كان باصص فيها ما كملش 25 ثانيه وبقى ديفيتد والعين دي اتعدلت على طول يبقى ده ايه؟ يقول لي لا مش معتمد على العين دي. ايه بقى الاختلاف الجوهري اللي حصل في الشكل؟ يعني انا خطوه الكفر لو ما عملتش خطوه اللي هي تنقص خفيف وحسبت يعني هو لا اصل بس من غير خطوه هيفضل ان هو يتجه للدومينانت اي حتى لو يعني اصل ده واحد انت دخلتي عليه في الوورد لقيتيه باصص باني عين باليمين قولي لي بالله عليكي يعني كده كفر انكفر شلنا هيرجع لوضعه اللي كان عليه من ثانيتين. ولو استنيت برضه 25 ثانيه ايه؟ يعني لا هي ما انا عملت ديسوشيشن بقى واكزوشن يعني بقالي فتره بصوا على نوري حاجه بصوا على النور هبدل كده بصوا على النور وبعدين شايله ايدي. الفتره دي من كتر ما هو عمال يديفيت اندر ذا كفر ويعمل ديفيت اندر ذا كفر ويعمل اخر وضع كنت سايباه عليه ان هو ديفيت الاي فيكسنج بيه راح شايله ايدي. طبعا الخطوه تبقى اسهل قوي لو من الاول العين ديت بقى نو بي ال فاش برسبشن اوف لايت خالص فما بصش بيها ده يونيلاترال. بس انا بحاول اعمل الترنت كفر ان كفر تيست كده عشان احاول اختبر العين دي هتصمد معايا 25 ثانيه ولا لا. هي دكتوره هلا اكيد يعني كانت بادئه كفر بس ايوه دي كتير طب انا هقول لكم انا طبعا مش عارفه المغزى من السؤال ايه بس احنا ممكن نكتب ماسل بالانس اسسمنت في ثواني على جوجل او على اليوتيوب. ماسل بالانس اسسمنت نزلوا الفيديوهات بتاع الجامعات بره اللي هي جامعه هارفارد ولا جامعه ماساتشوستس بتاعتنا دي قولوا لي الفيديو دوت بيعمل خطوه واحده خطوتين ولا بيعمل تيست كامل عشان يخليني الاسهل. ما الاسهل ليك ما هو ده احنا عندنا دقيقتين على الستيشن تغطي عين تشيليها وبعدين تغطي عين وتشيليها المهم احنا ناقصنا ايه دلوقتي بقى في لكن لو عملنا كفر بس او انكفر بس او قلت كفر انكفر بس معلش محدش يجي يقول لي يا دكتور ده انا في اخر الامتحان كتبتها يونيلاترال وهي كانت ماشي. لان انا بقول لكم مشاهداتي المتكرره هي الغلطه الوحيده في الستيشن بتاعت المصري بالانس ان انا بدعي انها ما تجيش هو الموضوع ده. الكورنيا بقى احنا ما عندناش هنا في الراوند هاو تو ليست فيزيكال ساينس. طب الكورنيا ايه اللي بيجي فيها؟ ايوه هو ما بتجيبش في الفاكتور يعني عرفت هي اكس ولا ايزو كبير. طيب احنا عندنا الكورنيا بقى عندنا الكورنيا الاوباستي هو ده اللي بيجيبها في الكورنيا صح؟ يبقى مطلوب مننا ان احنا نكومنتها هي نيبيولا ولا لوكوم؟ هل هي سوبرفيشال اوباستي ولا ديب اوباستي؟ اوكي؟ انا دلوقتي شخصت رايت ولا ليفت رايت او ليفت على حسب هو بيقول لك اكزامن ايه وبعدين بكتب السايت مكانها فين. ايه الانواع بتاعتي؟ يا سنترال يا اما بارا سنترال يا اما سنترال اند بارا سنترال يا اما بريفرال يا اما ديفيوز صح كده؟ ساعات بيبقى فيه نيبيولا فاسكولارايزد شفتها خير ما شفتهاش مش مهم ما علقتش خالص مش هنسال بس في فاسكولارايزد نيبيولا. مين اللي بيبقى عنده فاسكولارايزد نيبيولا عشان مش عارفه كل يوم مين اللي بيجيله فاسكولارايزيشن في النيبيولا؟ بتبقى اوباستي ألسر كده انهي نوع من الألسرز في السن؟ لا العيانين اللي هم عندهم ابسس الألسر قلب الابسس وات ايفر نوع او الهربيتك كيراتايتس بيخش له ايه شويه فاسكولارايزيشن كده بتبقى فين كده واي ابسس بعد ما بيخف. طب ايه فكره الابسس؟ البلاد بس بيبقى داخل جوه عشان يجيب الاميون سيستم
عشان نحاصر هذا الابسس. اللوكوما سايت فاسكولارايزد اور نوت، كل واحده منهم يعني لوكوما درجه، فاسكولارايزد اور نوت نص، ادهرنت اور نوت نص، والدرجه دي على اللوكوما سايت ادهرنت اور نوت. عارفين السايز بتاع كل واحده صح؟ مش ممكن ان احنا نقولها ليه؟ لا ما بنجيبش ابسس في الامتحان. حد بيقول ابسس؟ سراوندد باي نيبيولا الكلام ده احنا بنكتبه في الشيت. في بعض ناس تحب قوي قوي تيجي ليله الامتحان تبص على الشيتات بتاعت العينين المحجوزين للامتحان، هيلاقوا النايب يا مبدع اركس سيليريس وكانس سيكس وسنترال لوكوما سراوندد باي فينت نيبيولا وسبريفرال كروكودايل شاكرين. مالكوش دعوه بالكلام ده خالص، عشان بيقول يعني واحده زميله بتسال احنا دلوقتي عندنا لوكوما سراوندد باي نيبيولا، انا في الامتحان عايزه اللوكوما ولا النيبيولا؟ عايزه السراوندنج ولا الليجن؟ عايزه الليجن، عايزه لوكوما. اوكي سراوندد بايه؟ دي حاجه ما تهمنيش في الدرجه خالص، انا عايزه اعرف لوكوما سايت ادهرنت اور نوت. الكلام انا اللي بصح الجريد، خفوا عليا عشان اعصابي. في كلام كده واضح يعني. تمام. عايزين بقى ننتقل ان احنا نشوف العيانين. هاو تو فيزيكال ساينس دي حاجه مش علينا. لا ثانيه واحده بس عشان بكره انزل لكم ابريزل. حد عايز يكتسب هذه المهاره؟ ما هو انتوا هتكتبوا بكره ايه المهارات التي لم يتم اكتسابها وايه المهارات اللي اكتسبتوها. محمد اكتسبت حاجه؟ اي مهاره؟ المفروض ان انتوا بكره هيتوزع عليكم ورق ابريزل كده كويستشنين احنا بنقول لكم فيه يا ترى يا جماعه ايه الحاجات المضيئه في الراوند. انا مش بزق ان انتوا تكتبوا حاجه، الحاجات الوحشه فيها المضيئه طول بصراحه. هي للاسف يعني هي حالات اليونيلاترال ما بقاش فيها تعليم. هي الراجل ما فيش اي سمول موفمنت لحد، مفيش اي حاجه. نعم مثلا الكلمات جايه فيها لو كانت حركه شويه كان بس تقريبا هنا كام؟ 20. زي بره لا بره الايجر مش خلاص. لازم بصوا بقى how to assess a case of squint، how to assess pupillary reaction، how to assess proptosis. كل الحاجات دي confront the patient. بعد الانتيك تشامبر ده بنبص كل حاجه confront the patient تبقى قدامه at the same level. عايزه اسس فيلد، انا ببقى عايزه اشوف الفيلد بتاع العيان رفضي clinical examination of field، خليه يرمي عين وانا ارمي العين قصاده، انا كوركتد ما بقاش انا عارفه هو ايه شيء صباعي من بره واقول له اول ما تشوف الصباع confronting at the same level. تمام. استاذنكم نبتدي نقوم نشوف العيانين. اول دور اعمل ممكن حضرتك تقف هتسجل مش مهندس بتسجل باين اقصر يا احمد عشان الورق يشوف بطل. طيب احنا الحاج اسم حضرتك الحاج علي محمد كامل جاي بيشتكي من انهي عين؟ بيشتكي من انهي عين يا حاج؟ العين الشمال. العين الشمال
العين اليمين ايه مشكلتها يا حاج؟ حادفه كده من زمان؟ علي صوتك كده. قديمه من زمان وانت صغير؟ لا بعد سن المدرسه، يعني قبل سن، خلي بالكم كلام زمان يقول لك ايه بيفور 7. كان عندك 6 سنين. الكلام زمان كان الامبليوبيا نقول ايه بيفور 7 افتر 7 صح كده؟ الكلام الجديد دلوقتي اكستند اب 10 ترايلز بتاعت الامبليوبيا ستادي لحد 10 12 سنه كمان بنقعد نحاول معاهم ونعمل هو قال لك ايه سن المدرسه اهو الراجل معترف ان هو ايه امبليوبيا. اوكي طيب غمي دي حاجه مش مالهاش علاقه بالسكوينت اساسا. غمي عينيك الشمال بقى، الشمال كام صباع دول؟ وكده كام؟ وكده كام؟ طيب كده كام؟ كده؟ ايوه كده بقى كام؟ مش شايفه. نرجع كده كده كام؟ 50 سم تقريبا 60 70 سم الحاجات الفايت دي عنده اكسنتريك بوزيشن. ايوه اكسنتريك بص في اتجاه غير الاتجاه العادي. احنا دلوقتي عشان نفكس نبص يعني فيكسيتي نبص كده نبص في الدايركشن اوف ذا فيجوال اكسس. ماكيولا هنا تقع عليها نفس النقطه بتاعت الماكيولا هنا. يعني بصي كده ده الفيكسيتي. العيان اللي بيبقى عنده مشكله في سن صغير بيعمل مكان تاني يفكس بيه ادابتد مع وضع العين. عينيه اتحدفت جوه مش قادر يجيبها يعدلها يبص بالماكينه بتاعته عمل حاجه جنبها بقى هي دي اللي بيفكس بيه. فانتوا لو خدتوا بالكم هو لما غمى عينيه الشمال لما جه يعد هو كان شايف وقال صح على مسافه 50 سم بس ما كانش باصص فيكسي. عنده ايه مكان بره الفوبيا بتاعته ادابتد ان هو يبص بيه دايما. في سكيلز هو دلوقتي اساس العين اللي احنا بص حضرتك قدامك على طول على النور. ايه رايكم العين اليمين واقع النور عليها سنترال الشمال سود. طب بالنسبه لليمين ايه الاخبار؟ لا يا ولاد 20 لازم تبقوا قدام العين at the same level. confront the patient at the same level مش هكشف عليه ولا كده. نعم مين كان في سؤال جاي من ايمن انت مركز ولا ايه؟ طب قوم اقف عايز حسن شيء انتوا كونفرونت. لا احنا مش عايزين نتكلم على الاجل نتكلم على ان احنا اول ما شفنا بيشنت قررنا ان لسه لا خالص الراجل يعني الحاج علي central with the left eye. He is deviated with his right eye. بصوا على النور ما هنشوف اهو. لا بص هنا كده على النور على الاخر على الاخر المايك all the standings على الاخر بص بص هنا ده على الاخر فوق عنده باترن كده اسمه الاي باترن. لا ده مين؟ معرفوش انتوا لا الايه ولا البي. بصوا على النور انهي عين اللي ديفيتد يا اولاد؟ رايت ولا ليفت؟ كل المجموعه اللي في النص. الصوره عندك باينه يمين ولا شمال فيها حول؟ الصوره عندك باينه ما تعرفش؟ ان شاء الله تكون جايب الصوره كويس. واحده هنيجي نعمل ايه في الامتحان؟ هكتب ايه على العيان ده؟ concomitant ايزو بلس اور ماينس 20. concomitant مسافه ايزو بلس اور ماينس 20. ايه؟ لا ما احنا هنكتب رايت هنزودها في الاول لو هو يونيلاترال لو ابتديت هنكتب ايه؟ رايت دكتور هي الليفت ما فيهاش اي ابنورماليتي ان شاء الله ان شاء الله. لا هو بيبص لي. بصوا على الكورنيال ريفلكس يقع الناس اللي في النص سنترال في الليفت اي ولا باليد؟ الناس اللي في النص من الجنب هتشوفوا خيال فرونت ات ذا سيم ليفل. تمام؟ مين اقف قدام العين بص على
تيست هيتعمل دلوقتي. اول حاجه هو باصص بأنهي عين؟ باصص فيكسي with which eye؟ ده ليفت. بص على النور يا حاج، وضع العين اتغير. بص على النور، حضرتك شايف النور كده؟ تمام؟ باصص على النور، وضع العين ما اتغيرش. ها؟ بص على النور، خليك باصص على النور. بص على النور كده، على النور يا حاج، خليك باصص على النور. على النور تاني، بص على النور تاني، خليك باصص على النور. على النور، خليك باصص على النور. ايه اخبار العين؟ هل اتعدلت في اي لحظه من اللحظات؟ يونيلاترال، يبقى هكتب رايت، هكتب قبل كونكوميتنت رايت، كونكوميتنت يونيلاترال ايزوتروبيا بلس اور ماينس 50. عرفنا نعمل، خد وقت اللي انا عملته ده؟ دكتور ممكن تقعد معايا شويه؟ معلش بس احنا كلنا مجموعه ايه بس؟ المجموعه القطاعيه اللي هي هي الشمال معدوله ان شاء الله. هي المشكله في اليمين. لا احنا كلنا اندر ذا كفر بالجديد، كلنا لما شلنا النمبر حسيت ان انا هترجع طبعا. يعني العين الفيكسنج اندر ذا كفر. يعني انا دينا مش عارفه امثلها لكم ازاي. دي محمد تعالى قومي يا محمد ثانيه. عيان عادي اهو، بني ادم عادي، يوم بيبي نورمال وصحيح والحمد لله. يلا بص كده، العب النضاره، خليك بص على النور على طول او سنترال. تمام، غطي العين دي، خليك بص على النور، على النور. شفتوا الحركه الصغيره اللي حصلت دي؟ في حركه اهي بالديفيد اندر بس حركه صغيره. قوموا مش مقتنع اعملوها عندكم في البيت. يعني على فكره هو كل السكيلز انا ندي بيزكس ونجرب واحنا بنشوف على قرايبنا. بص على النور اهو، عنده مشكله؟ حد يقدر محمد عنده مشكله؟ بص على النور يا محمد، خليك بص على النور، هنا على النور، بص على النور اهي بتتحرك. في حركه بس شفتوا الحركه البسيطه دي؟ ان هو كان دي يعني عامل دي فيكسيشن وبعدين فيكسيشن، دي فيكسيشن اهو. بص على النور، لا اوتوميتنج. الراجل ده الراجل ما عندوش سكوت اصلا. في حركه بسيطه بتحصل لان احنا اندر ذا كفر بالكبير بس مش هنشرب. لما هي اوريدي في حركه بسيطه انا ازاي اعرف بقى ده ايه ولا كده؟ مش عارفه. الحركه البسيطه في انهي عين اللي ديفيتد من الاول؟ ايوه. طب ما اللي ديفيتد من الاول دي انا اشوفها هتسبق 25 ثانيه ولا لا؟ العين السليمه انت بتقولي الشمال، الشمال سليم، دي ديفيتد عند الراجل. لا اتحركت فيكسد، ما انا اساسا لا حسيتيها انت مش قاعده كونفرونت البيشنت وبعيد، هي عمرها ما عملت فيكسيشن على فكره. عمر العين اللي قاعدين قدام، عمر عينه اليمين جت سنترال على دي بتتحرك في اطار ضيق جدا كله ايزو. ما انا تطلع فوق وتنزل تحت بالشكل ده. ايه؟ هنشوف ايه؟ كل ثلاثة ان شاء الله ربنا يديك الصحة. بصي حاجة هنا كده، يلا يا ولاد عشان المجموعة دي عايزة تشوف. هنا العيان هنا كده بتخش، بص على النور. العين اللي فيكسنج مين؟ المجموعة اللي هنا. يا ايه؟ سخسخة قوي يا ايه؟ الليفت سنترال ايه؟ والرايت فيها ايه؟ ديفيتد. غطي له العين اللي بيبص بيها على طول. خليك بص على النور. العين دي اتعدلت؟ حد يقدر يقول ان هي اتعدلت؟ جت في الميد لاين؟ بص كده، جت في الميد لاين. بص النور يا حاج، علي معايا مع النور. طيب بص هنا على النور، العين دي سنترال اهي ودي ديفيتد اهي. تمام؟ بص على النور، فرقتش، ما هي فيكسيتد. بص على النور برضه ستيل ديفيتد. بص على النور، شيل الكفر خالص. هي العين ثابته على وضع معين، ولو اتحركت حركتين ملمومه فوق وتحت، حركه بسيطه. استاذنكم نبتدي نكون نشوف العيانين.